مدينة الملح. استضفنا الأخ مولود سلمى هو أونسيان جوار تاع بلدية الملح، وكان سبق له لعب سنين قديمة في الملح، وغادي يعرفنا اليوم نعرفوا شكون هو مولود سلمى. وغادي يعطينا غادي نعرفوا اليوم شكون هو مولود سلمى أونسيان جوار نتاع الملح. يقول لك كيفاش جات الفكره ونعرف البطوله، كيفاش كان مع الفريق ولا التسميه تاع الفريق القديم اللي كان اولمبيك سبورتيف سالوديان، ومن بعد تحول الى فريق الاتحاد الرياضي بلديه الملح. نبدو مع السيدو شكون هو يعرفنا شكون هو مولود سلمى. السلام عليكم. مولود سلمى زايد في 1949 في الملح، وبديت في كرة القدم صغير. لعبت أميني في المولودية وهران، كنت نقرا في وهران ولعبت أميني 2 زاني. كي كملت دخلت في البلاد وكنا نلعبوا في ليكارتي، وكانوا يجوا يشوفونا ويقولوا لنا واش نلعبوا. حنا كان الحماس بيناتنا في ليكارتي، ما نبغوش نلعبوا، كنا اون سو سون ان بو كومبلكسي شويه، غير غادي نلعبوا هكا يقولوا يحكموا فينا وهذيك لا جوناس. ولينا نلعبوا الكارتي. من بعد مومون بنادم فاق بروحه، وداونا بليزيور، داونا شي 5 ولا 6 تاع اللعابه. روني تي كونتي من كنا الماجوريتي روحنا، وحدي ما بغيتش نروح. جيتي تري رابيد مع كل داير لينفورماسيون في الميديا تو. سنيت 68. ايوا من تما زدنا في خطره كنا نجيبوا هذوك اللعابه من لي كارتي ودرنا فرقه مليحه. فرقه سميو المشوار تاعك الاول مع فريق بلديه الملح سيتي 1962. تما بديت كره القدم. تقدر تقول لنا شكون هما اللي جوار تاع هذيك لي زاني اللي كانوا معاك، يعني خصوصا كي تبداو معاك؟ وي كان شي اللي راهم ديسيدي الله يرحمهم الله يوسع عليهم، وكاين اللي راهم راحوا سيتي دي ماروكان. يافي كوم غارديان حما بلو تاغ روح للسي جي او ناسيونال، الناس تعرفوا في وهران. كان ميلود معطلة دوزيام غارديان، كانوا معروف. ميلود كان ميلود ضمير كان قبلكم غارديان ولا جا من بعد؟ لا، ميلود ضمير كان قبلنا مع لي زونسيان تاع سيتي استقلال. جو كوا ميم إلا جوي نون لعب في استقلال، استقلال ولا يلعب. شكون هما لي جوار اللي كانوا مع ميلود ضمير من بعد انتوما تحكيتوا بهم؟ اللي سبقونا كانوا 3 جوار اللي سبقونا، اللي لعبوا تري جون مع ليكيب سينيور. كان 3 جوار، كان بوعلام فاطمي، معروف عبد القادر، ويحيى جمال. اللي راه في الشيخ. نون با اللي في الشيخ، اللي كان الكورونا تاعنا تاع اللي راح. هادو لي 3 لي بلو جون اللي دخلوا مع لي زونسيان، عربي سعيد، حمو، لي زونسيان بينا الله يرحمو، كاع هادو مع لي زونسيان دخلوا مع لي كرون، مع لي زونسيان اللي كانوا يلعبوا في فرنسا. عامر بوهراني، عامر، هادو كاع لعبوا معاهم، هادو اللي توجهوا يلعبوا. يا عميمر كي من بعد راح الكاب، كان قويدر القرع، يقول قويدر القرع هو الكاب ثاني مع عميمر. هادو لعبوا معاهم هاد لي جون اللي يحيى جمال وبوعلام فاطمي ومعروف عبد القادر. بعد جات لا جينيراسيون تاعنا. لا جينيراسيون تاعكم شكون اللي كانوا معكم هذوك لي جوار هذوك تاع هذا اليوم؟ قاعدوا ولاو معنا، هذوك 3 جوار ولاو يلعبوا معنا. من بعد دخلت جينيراسيون نقول لك لا جينيراسيون تاعنا سيتي لا ميور. حنا كنا غادي نوصلوا حتى نلعبوا مع ليزما. انا جوي افيك ليزمو
ils ont tout fait باش يخلونا نربحوهم بالعربيه باسكو ابري معاهم طيحوا مع ليزما ونكوب لعبنا في حمام بوعجر on menait 2 buts à 1 حتى قريب لي ديرنيير مينوت. شكون هما الجوار اللي كانوا معاك في ذاك لي زاني؟ il y avait Abdoul Ahmed en défense معروف. Il y avait Tobo Bouhadeli en France. Il y avait Mémé, Mohamed Fatmi. Il y avait Boualam Fatmi. Il y avait Azouz, le petit Azouz, le petit Khalid qui sont au Maroc les deux. Il y avait Qassem, Bendedour, Ben Hasna. Il y avait Yahya Jilali, Said Saïd. Bon, اللي كانوا la génération تاعنا on avait la plupart c'était des lycéens. هذا عزوز يحيى خالد كاع سي دي lycéens qui وصلوا لا فينال سكولير لعبوا الفينال سكولير عنابه. Ah oui, il y avait que des la majorité c'était des étudiants. كانوا كاع في lycée بيت إبراهيمي la plupart c'était des étudiants. كيما اللي في العباوي هذوك جاو من بعد ولا؟ لا اللي عباوي جاو قريب. هذوك جاو بعد بداو كوماسي كوم ليكيب كوماسي تبان هذه لي جون ولاو كاع يسانتيغري ولاو باسكو افون ما كانوش يبغوا يلعبوا باسكو لي جوار اللي كانوا قبل سيتي دي جوار اجي يافي با اون جونيس فهمتني لا بلو لو ديرني محسوب يافي 30 ans. Alors, les jeunes, les quartiers, ils étaient complexés. Mais brouches, ils étaient parce que ben, qui bouffe. Là, on était très jeunes, on ne pouvait pas intégrer mal. La génération Tana, il y avait 6 ou 7 nous a intégrés seulement on a enlevé avec le complexe. Et on te met la jeunesse, d'être trop où les jeunes ils avaient. Sinon, انا قلت لك هذه اون بدات ليكيب هذه. الديبلاسمون اللي كنتو ديروهم الديبلاسمون. الديبلاسمون كنقول لك لي ديبلاسمون يافي النار نتاع اللعاب تاع القلب كنا نديبلاسمون حاجات في الفيديو تاع الكامل تاع الجبال. لو ماتان كندير النيتوايمون ومن نبغوا نروحوا نيتواي الكاميون ونخلعوا في الكاميون نديروا لنا لي بون تاع لا كومين وناخذوا نديبلاسو. بالعباس سيتي لا ولاية بالعباس هذاك الوقت. ونجوي في بالعباس اللي كوتي تاع بالعباس. يافي واحد خويا اللي تاع بالعباس. لو ام بي بون واحد يافي سي دي جي يافي ليمو يافي وهذو تاعنا وتاع تلمسان يافي تلمسان لا ولاية بالعباس. لا ليك سيتي بالعباس. fromage ou la vanille, le procès fromage ou ماشي même pas سعيدة comme maintenant. C'était كانت الحب تاع الكرة. Oui. والناس d'abord il y avait ni tribune ni rien. كاع لي ستاد il y avait à part le stade تاع 3 فرع ميلوش لي ستاد تاع سيدي الحسن تي هذيك il y avait pas de mur. C'était un entourage تاع غريال و il y avait plein de monde. الناس كانت كبار يجوا يتفرجوا. Tu vois, riz grillage, j'avais riz que le grillage. Où il y avait 2 pièces d'union pour les vestiaires. Et encore en plus, il y a des stades, mais il n'y avait pas de vestiaire. بدل برا ونحب الرياضة. نحب الرياضة. Même les الناس وهذيك ils étaient la sécurité, il n'y avait pas de sécurité aussi. كان يجي الجارد كومينال ولا يجي ان جندارم كانت الحالة كمان كانوا الاحترام ما كانش فيه الاحترام ويحترموا بالناس ويكبروا صافي غير مي كانت بنادم ماشي كيما دروك العوف العنف هذا كاع ما كانش العنف تاع دروك تاع يجوا يقطعوا الطريق ويخسروا الكاميونات ويقيسوا الكيران ويقيسوا هذاك ما كانش. سي انت درت رسالة توجهها للشباب بما انك انت قضيت حوالي 30 سنة ولا 40 سنة نتاع الرياضة وخاصة في كرة القدم يعني رسالة توجهها للشباب. ونزيدك انا جي جوي افيك 3 جينيراسيون. هذه ما بروميير جينيراسيون نعطيك لي نون تاعهم.
Il y a deuxième génération وصلت لعبت مع ولدي. J'ai joué jusqu'à 45 ans. Aux 45 ans, j'ai marqué un but à 45 ans que في الناسيونال 1 ما كانش ما ماركوش. tel 45 ans, j'avais une licence de 45 ans. J'ai oublié que j'ai معايا une licence, je lisais encore في الدار. La première licence était en 1968 وعندي واحدة كان je sais pas en tous les cas j'avais 45 ans. كاين انا اللي عندهم 45 ans كاين في هذيك لا جينيراسيون تاعنا 40 اللي قاعدوا مازال يلعبوا اون ايتي دو في ولاد بلعباس. كاين انا وشيبان تاع بن باديس. C'était un joueur de Belabès, il jouait avec l'équipe première de Belabès. On est restés les deux, qu'on avait les Aïdens en 49. Où ça mettait 45 ans. Regarde là où il est de Belabès. Vous savez, pour les jeunes, il faut. C'est الخدمة يخدموا ما يخدموا. لعبنا احنا خدمنا ما كانش يعطونا رانا نقولوا الماء نشربوا بالسبالة. نشوروا بعرقنا ونشوروا رجالنا وندوشوا. عندهم كل شيء. كاين مفرط. كل شيء طبيب يشوفه لا قد يلعب ولا ما قدش يلعب. طبيب يشوفه لا قد يلعب ولا ما يلعبش. وجو سي با ما يبغوش ياخذوا طلعوا السطار ما يبغوش ياخذوا يترينو ما يبغوش يطلبوا الدراهم بزاف ويطلبوا. الور مي حنا اللعبه تاعنا اللي كانوا بالك ما كانش دروك في ليكيب ناسيونال. انا قاعد نلعب بس عارف انا قاعد نزعل بيك يعرفون انا كان قاعد يدموندوني يافي با دي جون كي مي بوسي محسوبي حسني لا نلعب مع هذا. انا تموشت كان نزيدك حاجه تموشت كان مي كان دكتور جمال يفوني على ميزون باش نلعب معاه تموشت كنا نبغوا الفيلاج نبغي الفيلاج تاعي سبحان الله باش يديني يجي قفطه نقول للشبانيه يقولوا له ما رانيش على الحب تاع الميلاد ودروك نطلبوا من هالولاد دروك راكم شراكم ديروا البيلود التيشيرت تاعك شحال كان نيمرو كنت الاولى كاع كنت ندير 9 كنت بغيت 9 كنت بغيت نو كنت نبغي 10 كنت بغيت 10 بون في الاولى هذيك لونترينور افي ان انترينور بريسي رue عمي مدني لا هو c'est lui qui m'a شويه il m'a orienté شويه il y avait la discipline la discipline j'étais l'un des meilleurs joueurs. نقول لك واحد النهار لعبنا un match de coupe 19 juin c'était la première fois qu'on لعبوا 19 juin. لعبتوا 19 juin وانا جيتي رابيدو باسكو جو مونطريني تما. اما فيغور توا الديسيبلين خلاني رومبلاسون جيتي l'un des meilleurs joueurs وخلاني رومبلاسون ما نلعبش. على لا ديسيبلين على لا تنسى بزاف شي انا جيتي انيماتور ما هذيك هو ما يجوش الصوالح وناصر الور ديسيبلين دارني في الفرق ما لعبش هذاك النهار احترمت وجاو الناس دي جوار اللي كانوا معايا مينيتور مجاب اللي غادي نلعب تما كل جاو يتفرجوا وما لعبنيش. انت احترمت لا ديسيزيون تاعك هذا ما نعرفش قررت احترمتها احترمت من الثالثه ولا ومن بعد جبت نيمرو واحد اخر من بعد وليت ندير 10 نيمرو 10. وكيف بان لك دير 10 شكون هو الجوار اللي تعلقت به؟ Non, bon, 10 تاع بيلي هذاك الوقت تاعنا بيلي اللي يدير 10 هو المخير. خاطر بكري كي دير نيميرو 10 حدو هذاك سي الميور. باش يعطوا نيميرو 10 سي لان دو ميور جوار. سي الميور جوار. على بنادم كان يخير كاع يخيروا. ودرت 10 باسكو لا دوزيام جينيراسيون اللي لعبت معاهم عاد وليت ندير 10. وليت انا محسوب سويطرو تاعهم ولونتينور تي فوا مي فيزي كونفيون يقول لي بون انا كنت خيرت مع عاد وليت خيرت. لي زونكادرور اللي كانوا معكم تكلمنا بكالكو نو بون بعد ولا محمد الله يرحمه كان العربي سعيد الله يرحمه ثاني وهو الثاني كان يدي فوالا غولها من محمد يكون مريض ولا هذيك مي شكون ثاني بعد يافي عزوز بومدين عزوز هو الكبير كاع سيتي ان جوار تاع سياتي مع سياتي مي كان سياتي في الناسيونال 2 هذاك الوقت كانوا ناسيونال هو يلعب في لا غوليف بومدين وي شكون ثاني يافي شكون ثاني كان ثاني اباسا كان بومدين ولا العربي سعيد ولا
عمي مدني مي لا توني عمي مدني تعرف même c'est la première مع الاولين autant que la France il était entraîneur ومن بعد عاود المستقلال البروميير جينيرال ومن بعد زاد معنا الدوزيام جينيرال حتى المسكين حتى اللي مات بوغي خونا اون في باسكو سي ديال لا ديسيبلين من يجي هو ما كانش يهضر ما كانش كاع يتكلم ميم لو كوميتي يحترموه كيما يقول هو يقول لهم جيبوا لي هذيك خصو يدبروها يجيبوها سيتي هو المعلم وكاين جيتي سكرتير دو ميري او بليس سيتي لو سكرتير دو ميري يا بدي ستاد في كارتيب يا بدي ستاد وي يا في ان ستاد كيسموه سلمى ستاد تاعنا اللي عند الحمام تاع عبد الحق يا في اون بلاتفورم هذه ستاد سلمى يا في ترونشي وكاين ستاد تاع لاكار بلوتو تاع عند لا ميزونيت تما لا ميزونيت ونسيت يا في بن مسكين سالم ديسيدي تاني سالم خمداني خمداني سان جوار ايا شغل سان جوار تاني مسكين سيتي ان بونون كوستو سيتي ان اتليت بدي جوار في الملعب كانوا يلعبوا سيتي دي جوار نزيدك حاجه سيتي دي جوار دو غراند كلاس كما عبد القادر جدي الله يرحمه عبد القادر جدي يحيى جمال سيدي بونهم كي اون بوفي جوي من الناسيونالين في السينما يصوم باسي من كيقول بوعبد اسماعيل بوعبد اسماعيل كان بوعبد الله ثاني الله يرحمه اسماعيل ثاني سيتي ان لاتيرال سيتي ان ديفونسور سيتي دي جون كو عيساوي مصطفى عيساوي مصطفى وي عيساوي مصطفى il était gardien. C'était un gardien, là, c'était la deuxième génération. مع ذكراونا تخلوا ورانا من بعد سيتي دخلوا معنا من الولا اللي عباوي اللي ذكراوي توارحوي هذو كاع دخلوا ابخي يومين بداو ينتيغروا معنا مي لا بروبار قلت لك لا بروبار برونا جينيراسيون سيتي كاع يجي نشاط كبير نشاط كبير بشكل اللي يلعب الكره اللي يلعب سيتي ندور لك في هذاك الوقت تاعنا تقعد السينما تدخل باطل تقعد القهوه يعرضوا ما تخلص هذيك هي البليزير كنا ما كناش نخلصوا با دو بريم ولا هذيك بصح ولا في لو فيلاج تيتي كوم ان روا نشاط كبير واحد كروندو هذاك يدخل السينما ما يخلص انا بالنسبه لي انت ثاني يلعب في يامات تاع باسكيت وي ولينا سيتي علاه وليت الباسكيت جيتي غادي افي وما هي الاسباب كيفاش الاسباب سيتي اون ايكيب بلابيس ونشام بصراحه وكون بلابيس شاك فوا كانت تحوس تنجح يمكن عندها من بلعباس الور جا عربيت لي حكمنا وجيفتو في الكرياج وهو هالوقت راح يسمح لي جيفتو وزعلتها وزعلت خساره ما بغيتش خساره ما بغيتش الخساره ونماركي البوت جو بارتي دو لوان يصفر لو جو هي ما تما نضرت وانا جبت هذاك العربي ديما غادي يعرفي هذاك ما كانوا يحوسوا باش يخرجوني وليت الباسكيت شحال في الباسكيت لعبت واحد العام صغير من بعد المونكراسي صح عاود ردوها لي عام بعد قلعوا لي كاع بعد وليت ثلاث واي ميم لاكار في الديبي تاع عندنا بيت حنا وسي لابيت تاع والاولى كي جا قال لي بون الاولى في الفيسيير مع جيتي انا جيتي جو جويت نبغي نربح الاولى لاكار جا في الفيسيير وقال لي انت ما معكش صفراء انت الاولى الحمر هذه باسكو من بعد قالوا لي زعما قالوا لي من يديروا ريونيون باللي غادي يدوا الملاح يقول حدي هذاك بليس سالم حدي تما سيدي انت كنت كل بارتيات ماكي وي انا سيدي انا كان يكتشوني في الصام انا ما كنتش كيما داو في الديزويت هذا انا في الصدق كنت ما خدمتش الشغل كل بارتيات يا في دي جوار كيما تاع سياتي كيلكو جوار كان يفرد الطرف في يديه
كي نبغي نخلع يقيس لي اللترا تاعي باسكو جي في دي كروس اوسي درت كروس جي كلاسيت بروميير تيموشان كلاسيت بروميير في حمام بوحجر وداوني الوهران تاني جريت مع التونسي تاع حمام بوحجر كرون كروسمان هذا تونسي سنة الغولة التونسي مع حمام بوحجر جيت معاه تبدا عاود دخلت عليها جافي اون فيتاس كي نطلعو ديك البصور ما كيتشونيش ما كاينش الماركي ما نماركيش تقدر تقول لنا شحال فبري ماركيت بيت هكا فبري ما نقدرش ما عارف هذاك اليوم تاعنا في الكا ماركيت ديبي هذاك ما كاينش الماتش ما نماركيش تاع 40 كنت نماركي كوم ماركيت انا واحد من الماركي. كلمة أخيرة توجهها لجمعية أصدقاء المدينة بما أنك صديق تاعها وعضو مؤسس تاعها وكلمة توجهها للشباب. بون نقول للشباب يروحوا في الرياضة يروحوا في يخطيهم هذيك الطريق تاع المخدرات وهذاك المشروبات اللي كيقول له يلقوا صحتهم. انا راني عندي دوك 65 عام مازال نجوز كيف فيتيرون وني جابك دي جون نجري مع دي جون وراهم يشوفوا دابور لا جونيس تاعنا راح تشوف راهم يشوفوني اموناج قالوا لنا بلي كون داير الفريق تاع قدامى اللاعبين دايرين ونلعبوا في وهران نلعبوا بالعباس نروحوا حتى للزي ورحنا حتى المعسكر ومازال كاع لي جوامين اللي يشوفوني باللعب يجوا عندي يجوا من ناخذوها لي زيكيب هكا يعرفوني باللي هذيك يجوا ساكن يقول ابن عمي الله مازال صافي بليزير ايوا جو دوموند لي جون هادو هذه سي با جات هكا هذه سي ماشي مريت الرياضه حب الرياضه تحبت وسوالا شويه ان بو يستحملوا على بور المجموعه اللي عندنا هسه على نوتر فيلاج ولا ينقوه لنا يحافظوا عليها. لازم المعاونه تاع الجميع. شفتوا لي جون يقابلوا كبير. حنا دوك الجوناس تاعنا كنا كي نشوف واحد يعرف بويا ما نشرب غير احترام يحترموا خوتهم يحترموا لونتورا تاعهم يحترموا الكبار الحي تاعهم سيرتو الحي واحد اللي خسر راهم يديروا لهم لي ستار روح شوف الشباك راهم يقلعوا تقول تعطيه بالباسه ما تقلعش نصيحه نطلب منهم ليهم هذا يحافظوا ليهم الحكومه دارتوا هذه ليهم سبا فايده ليهم هذا مطلوب لهم الاولاد هذا يا ربي شنو نقول انا يخموا صاي ولا خلي du village l'intérêt نبدو بالانتيري دو كارتي l'intérêt du village l'intérêt du pays l'intérêt نورمالمون l'intérêt du village كيما هذه القهوه انا كل يوم نحضر راهو التلفزيون نعطيك بوسه ولا دابا ديجا كل امه ماشي قاريه مدقفه ولا يقول لها ماما ما نلقاهاش بوسه من فوق باسكو لا بليبار سي لي فام راهم يزيفتوا انا نقول لك سي مما تلقاش لا بالبارحه زرتها من فوق نلقاو لينا ها نقول روحنا راهم دايرك جو سي با كوميان في الملاعب 200 تاع الدراري باش ينقوا كلشهم ما لحقناش مازال الوسخ لازم معاونه اخويا معاونه تعاونوا ولادي تعاونوا عاونونا احنا رانا نشوفوا كي تشوف حاجه واحد يخسر انهيه ما تقول دابته ولا غير ولا ولدينا على الشيطان حافظ على المدينه تاعك ولا انا راني قدك وراني ثاني احفظ واحد يحدي واحد وغير بشويه ونوروا بلادنا. بارك الله فيك سيدي نشكرك ونتمنوا عندنا لقاء واحد اخر ان شاء الله ان شاء الله الرحمن الرحيم ونديروا لك ان شاء الله نديروا فيديو لا ينديروا ان شاء الله نلتقوا بها الجميع.